السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. مرحبا بحضراتكم. وصفتنا النهاردة إن شاء الله وصفة حلقة سهل وسريع لأحد متابعيني طلبته مني هدية لوالدتها أو هدية لمامتها. إن شاء الله أتمنى يا ربي وصفتي تنول إعجابها. شاهدوا معايا الفيديو حتى النهاية وما تنسوناش في اللايك والشير والاشتراك والانتساب في قناة طبخة أسماء. ونبدأ وصفتنا على بركة الله ونقول بسم الله توكلنا على الله. خطواتنا ومقاديرنا ان شاء الله. انا هستخدم باذن الله تبارك وتعالى كوب حليب معيار 300 مللي من الحليب الايه زي ما انتم شايفين كده. احطهم في طبق. ببدا اجيب البسكويت الويفر. انا مستخدمه بسكويت الويفر اللي هو المحشي يا جماعه. اي بقى نوع عندك، موز، اي نوع بتحبيه. وهبدا ابله في الحليب زي ما انتم هتشوفوه كده. ممكن تكسروا البسكويت وتحطوه يا جماعه مهري ومهري كده وتحطوا فيه الحليب ويبقى يعني جاهز كده. بصراحة أنا عملته كده، ولكن لو استخدمتوه بالطريقة التانية إن انتوا تهروا البسكويت في العلبة بتاعته كده أو تطحنوه في الكبة زي ما هتعملوه كده أو كده. الأمر بسيط، أو تعملوه بإيديكم تهروه، أعتقد يبقى أسهل من كده خالص. ولكن أنا عملته بالشكل اللي انتوا شايفينه ده للناس اللي مش بتحب يكون البسكويت يعني في نسبة يكون طري قوي، يعني حابين يكونوا مثلا يعني متماسك مع بعضه شويه. تمام. لو حابينه طري يبقى اعملوه بالطريقه التانية اللي انا قلت لكم عليه. تمام. ببدا اعمل الكميه ايه زي ما انتم شايفين في الصينيه. هستخدم كميتي بقى على قد الصينيه بتاعتي. تمام. هستخدم 5 بواكي من البسكويت، 10 على قد ما صينيتك هتاخد. تمام. براحتك انت تقدري تعملي. بحاول بقدر المستطاع لو في فواصل بهري البسكويت واحطها في الفواصل زي ما حضراتكم شايفين كده. تمام. بالشكل اللي انتوا شايفينه كده. بصراحه وانا بعمل البسكويت بالطريقه ديت بعد ما بدات فيه قلت قدر الله وما شاء فعل، كانت الطريقه التانية اسهل لي بكتير وتخلص. بس الحمد لله طبعا انا بحاول اعمل الطريقه اللي تناسب الاسره عندي، والاولاد بيحبوا يكون ناشف شويه، فالطريقه دي تناسبهم. ولكن الطريقه التانية يا جماعه اللي انا اهري البسكويت على اساس يبقى فيه نسبه سيوله او نسبه رطوبه اكتر، يكون افضل في البسكويت او نوع بسكويت الويفر بالذات. تمام. حتى يكون سهل عليكي في التقطيع، ولما تيجي تقطعي كده البسكويت او الكيك بعد كده هيبقى شكل كيك بارد بقى، هيبقى سهل يطلع معاكي قطعه كيك متماسكه كويس. هو طلع معايا كيك برضك متماسك بس مش بنفس الدرجه لما تكون مهري قوي او في نسبه رطوبه. تمام. بالشكل اللي حضراتكم شايفين انا بحاول افرش الصينيه بتاعتي بالشكل ده، بحط في الجوانب كلها وبعملها بالطريقه دي. ممكن عايزه اقول برضك ممكن انتوا تستخدموا طرق كتيره. انا هبدا احشي الصينيه بتاعتي زي ما انتوا هتشوفوا. انا حطيت ربع كوبايه كبيره من الماء البارد، وهحط عليهم 2 باكو من دريم ويب زي ما انتوا شايفين كده، وهبدا اخفقهم بالمكونات بتاعتهم. طبعا انا ما بحطش على دريم ويب يا جماعه او كريم شانتيه زي ما انتوا بتقولوا عندكم في مصر، ولكن انا هنا الدريم ويب جايب المكونات بتاعته بسكره، فانا السكر بتاعه مناسب جدا. هحط بقى ملون طعام 3 نقط كده زي ما هتشوفوا. لو حابين تغيروا اللون هتعملوه باللون الاحمر الغامق، بحط بقى على حسب ذوقك بقى. وبظل زي ما انتم شايفين يا جماعه اخفق كل المكونات لحد ما اصل للقوام الكريمي بامر الله. اول ما اصل شايفين ما شاء الله اتغير اللون وبدا اللون يفتح معايا في زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله. لون ورد جميل غامق شويه بس حلو، على حسب زي ما بقول كل واحد بيعمل على حسب رغبه الاولاد او اولاده بيحبوا او اسرته تحب يكون اللون فانا طبعا بعمل على حسب ما يناسبني في البيت. انتوا طبعا اعملوا اللي يناسبكم. مش حابين تستخدموا الوان طعام ده بيبقى بحريتكم. على فكره انا على فكره من باب العلم بشيء، انا ما بستخدمش الوان طعام كتير اصلا، مش معوده صراحه الاولاد عليها، ولكن مره يعني من مرات كده بستخدمه على اساس بنزل وصفه، على اساس برضك ان انا عايزه اعود الاولاد ان مش هيحصل حاجه لو احنا استخدمنا الوان طعام طالما ان هي صحيه. تمام. بس طبعا اي حاجه الواحد بيحاول يستخدم بقدر المستطاع اشياء صحيه اصح اكتر من الالوان الطبيعيه من الفواكه والكلام ده زي ما انتم عارفين. تمام. بعمل كل المكونات الكريمه بفرشها كده في الصينيه على البسكويت بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. في الوقت ده انا استخدمت 2 دريم ويب فقط. ممكن انت تزودي لو انت عايزه تخلي طبقه الكريم اعلى من كده من الطبقه الوردي. تمام يا جماعه. ولكن طبعا انا عندي مشكله في البيت. مشكلتي بقى؟ كل ما اجي اعمل كريمه او الكريمه اللي هو الدريم ويب او اعمل حلويات بالكريمه، الاولاد يعترضوا على نسبه زياده الكريمه. فانا بعمل بقلل بقدر المستطاع الكريمه خالص في الوصفات بتاعتي. تمام. ولكن بقول للمتابعين بتوعي حابين تزودوا زودوا. تمام يا جماعه. على اساس يبقى احنا متفقين. لو انتوا لقيتوا الكريمه بتاعتي مش زايده شويه انتوا زودوا على حسب رغبتكم. ده بيبقى على حسب راحه كل بيت. زي ما حضراتكم شايفين بعد ما حطيت الطبقه
بحط طبقه بسكويت. تمام، انا حطيت هنا بقى لاني انا عايزه ارضي الاسره عندي، فحطيت طبقه بسكويت بالشكل اللي انتوا حضراتكم شايفينه ده. بزود نسبه البسكويت شويه. ممكن انت بدل ما هتزودي نسبه البسكويت ممكن حضرتك تزودي نسبه الكريمه. تمام، يعني انت اعملي اللي ايه يريحك. انت حابه طبقه الكريمه تكون اعلى، زودي الكريمه. حابه تكون طبقه البسكويت هي اللي بتطفو في الكميه كلها، اعملي. وطبعا يا جماعه كل واحد على حسب رغبته وعلى حسب ما يرتاح. دلوقتي انا بجهز الطبقه الثانيه، عباره عن اتنين بردك دريم ويب زي ما انتم شايفين، ونفس كميه الميه البارده، ربع كوبايه كبيره، يعني ربع، يعني 50 مللي كده يا جماعه من الماء البارد. هحطها عليها كده، وهبدا اخفقها لحد ما اوصل للقوام الكريمي زي ما انا قلت قبل كده يا جماعه. سهله جدا الدريم ويب زي ما انتم شايفين كده. في الايه في ناشف شويه. طبعا انا عايزه ايه اطريه نسبه كده، لاني لما تيجي تقطعيه وهو ناشف كده مش هينفع، هيتكسر وهيبقى شكله مش اوكي. فانت حاولي بقدر المستطاع تطريه، ولو طريتيه اكتر مني يكون افضل، على اساس يبقى ايه اطرى معاكي. انا بوريكم بعد ما انا حطيت الحليب على البسكويت رجعت تاني للكريمه بتاعتي اكملها، واوريكم القوام بتاعها. ما شاء الله هو ده القوام الجميل الكريمي اللذيذ جدا زي ما انتم شايفين كده. هبدا بقى اخد الكريمه بتاعتي وهوزعها على الصينيه. الوش التاني هيبقى ابيض يا جماعه، وفي وش تاني كمان باقي شويه وردي هغطي عليها. هتشوفوني بايه في الفيديو ان شاء الله وانا بعمله. تمام، حطيته في كيس كده عشان اسهل الموضوع. اوزع الكريمه بسرعه بالكيس احسن، بيبقى سهل جدا. تقدري بقى بعد كده توزعيه بالسباتولا عادي. انا بحب السباتولا جدا في توزيع الكريمه يا جماعه، بتبقى حلوه جدا ومريحه في التوزيع زي ما انتم شايفين كده. شايفين بالطريقه ديت. طبعا كميه الكريمه مش هتكفي الصينيه كلها، بس انا بحط الايه بحطه بالشكل ده، وبعد كده هبدا افرد بالسباتولا. بس ده الطريقه ديت بتخليني ارتاح لما اجي اوزع بالسباتولا او بالسكينه بتاعه الكيك عادي، مفيش اي مشكله. زي ما انتم شايفين كده يا جماعه بوزع الكميه كلها. لو لاحظتوا في الصينيه بتاعتي في فوارغ كده، الفوارغ ديت طبعا انا هحاول، ممكن زي ما انا قلت قبل كده ممكن تكملوها بالكريمه. انا كنت بصراحه حابه ان انا اعملها بالكريمه، ولكن طبعا حابين ان انا اعمل الفواصل كمان بالبسكويت على حسب الرغبه. زي ما انتم شايفين بدات اهرس شويه بسكويت في جنب كده، واحاول احطها. وطبعا انا بالشوكه ثبتها لحد ما ثبتت في الجوانب، وجبت بالطبقه الثانيه زي ما انتم شايفين الطبقه الورديه الاخيره على الوش بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. وطبعا بتحاولي بقدر المستطاع. انا بوزع بالسكينه بتاعت الكيكه دلوقتي. تمام، وفي النهايه خالص زي ما انتم شايفين جبت شوكليت كده، سيحته طبعا على البخار، وبدات احط بقى ادي شكل كمان اضافي على الوش. خلاص ممكن تستغنوا عن الخطوه ديت براحتكم، ممكن تحطوا مكسرات على الوش كلها براحتك خالص زي ما انت حابه اعملي. طبعا زي ما احنا متفقين ان فن التزيين ده بيبقى على حسب الرغبه، راحتك انت ورغبتك انت اعملي. تمام، في الاول والاخر هي افكار احنا بنعطيها فقط لا غير. وطبعا اكيد كل اسره وكل بيت عندهم ابداعاتهم وافكارهم اللي ان شاء الله. ولذلك انا نفسي كده يا جماعه تبداوا نتواصل وتقولوا لي افكار عندكم ووصفات من وصفاتكم الجميله، ونبدا ننزل الوصفات بتاعه المتابعين ان شاء الله عز وجل، ونقول وصفه فلانه ونجربها. لو الوصفه جميله اكيد طبعا الكل هيستفاد، واكيد ان شاء الله وصفات متابعيني كلها جميله بامر الله. زي ما انتم شايفين كده انا بوزع الشوكليت، بحاول اعمل لهم شكل ديكور خفيف كده. جبت فستق عندي. تمام، وبحط زي ما انتم شايفين بالمعلقه كده ما بين الفواصل، اعطي بس شكل خفيف ديكور، اكسر اللون شويه. وكمان المكسرات معروفه ان هي مفيده جدا. حاولوا بقدر المستطاع يعني مش تبقى الوصفه كلها مسكره معاكم، حاولوا ان انتوا تكسروا السكر بتاعها باي مكسرات باي حاجه، بتدي مذاق رائع جدا. زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله ولا قوه الا بالله. الوصفه بسيطه وسهله ومش محتاجه اي ابداعات ولا حاجه، ولكن انا حبيت اشارك حاجه بسيطه لاحد متابعيني، واتمنى يا ربي الوصفه تكون نالت اعجابكم جميعا. وعلى فكره انا منزله على القناه بفضل الله تبارك وتعالى وصفات كتيره، اللي حابب يشوفها ان شاء الله يبقوا باذن الله تبارك وتعالى بترك لكم اللينكات في صندوق الوصف بامر الله للكيكه او الكيكات اللي نزلتها والحلى البارد. حاجات جميله جدا ان شاء الله هتنول اعجابكم. وطبعا يا جماعه عايزه انوه للناس اللي ما شافوش البث بتاعي، انا نزلت بث مباشر امس ان شاء الله. البث المباشر ده دعوه لقنوات الطبخ للتعاون، ودي ميزه في اليوتيوب منزلها للتعاون ما بين القنوات. وانا طبعا دي هسميها مبادره الخير لقناه طبخه اسماء باذن الله.
وعلى فكرة يا جماعة، المبادرة دي بإذن الله تبارك وتعالى مبادرة قانونية، وميزة اليوتيوب عاملها لكل القنوات إن شاء الله. أنا هستخدمها في قناة طبخة أسماء بأمر الله، ما بين القنوات الطبخ فقط، لأن ده محتوايا، وطبعا إعلان مجاني مش من غير فلوس. وربنا يوفقنا جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله.